دونك في الحصة الثالثة يعني لا séance الأولى بدينا الكور ديال جيستيون دابروفيزيونمون ديال البروفيت تو بوش. دونك كنا شفنا فيها لا ديفينيسيون ديال ستوك ماكسيموم، ستوك موين، ستوك مينيموم، ستوك دو سوتيريتي، ستوك دالير. دونك هادشي كنا ديجا طرحناه في الحصة الأولى ودرنا لا كوريكسيون ديال لابليكاسيون الأولى والثانية والثالثة. دونك هادشي غتشوفوه في الفيديو الأول. دونك نكملو دابا لا سويت. دونك نشوفو دابا لي coûts liés au stock. Donc les coûts liés à la gestion du stock comprend le coût de lancement des commandes. Donc نشوفو دابا على هذا. دونك عندنا le coût de lancement ديال les commandes ولا كيتسمى le coût de passation. Donc pour passer une commande. وعندنا le coût de possession وعندنا le coût de pénurie. Donc غنشوفو كل واحد بوحدو. Par simplification, nous intégrons pas ce dernier et seuls les coûts de possession et de passation seront abordés dans ce support. يعني البروف قال لكم راه غادي نخدم لكم غير لو كود دو باساسيون اللي هو لو كود دو لونسمون وغادي نخدم غير على لو كود دو بوسيسيون. هذا ما غاديش يتطرق ليه. دونك حنا غادي نشرحو كل واحد بوحدو ياك. دونك اون نوت كو لو كود توتال انيوال لي على جيستيون ستوك هذا هو اللي كيتسمى لو كود دو ستوكاج. شنو هو لو كود دو ستوكاج؟ يعني ان ستوك شحال غيكلفني اللي هو لو كو توتال والمجموع ديال ديال لي كو اللي فيه لو كو انيوال دو لونسمون بور باسي اون كوموند. دونك انت لو فيت انك غادي تلونسي واحد لا كوموند باش تجيبها راه تخسر عليها فلوس. ولو كو انيوال دو بوسيسيون دونك بوسيدي ان ستوك راه حتى هو كيكلف. دونك حصلت انا في التوتال هو المجموع ديال هاد لي دو زيليمون. دونك هنا نبداو نشرحو لو كو دو لونسمون هذا ونتبعوا ليه لو كود دو بوسيسيون ومن بعد نعطيكم اون ايدي على هذا لو كود دو بيرميري شنو كاين. بون عندنا لو كود دو لونسمون اللي هو لو كود دو باساسيون. Alors ce cours recense les opérations administratives, le suivi de la commande, les opérations de contrôle, etc. Il peut être considéré comme un coût opérationnel et se compose des principaux éléments suivants. Le coût de passation, هو pour passer une commande. Le fait أنني غادي par exemple نجيب شي سلعة من عند واحد الفورنيسور راه غادي يكلفني. اشنو غيكلفني؟ لي السالير ديال البيرسونيل اللي خدامين عندي، لي شارج دابروفيزيونمون، ريسبسيون، كونطابيليتي فورنيسور، بري دو ديبلاسمون باش انك ديبلاصا عند الفورنيسور وتجيب السلعه، سيرتو الا كان باغ اكزومبل لا ليفريزون ما كانتش غراتيت دونك انت غتخلص. دونك فيه الديبلاسمون فيه تقريبا كاع داكشي المهم التكاليف دو ا جيسكا زد. تليفون، لي مايلينغ، فري دو بوست، مونطون ديال لي فورنيتور سيرفيس ابري فونت. يعني اي حاجه غتكلفك بور باسي اون كوموند هما هادو اللي داير لكم بروف هنايا. دونك لو كو انيوال دو لونسمون و دو ريابروفيزيونمون بور اون بيريود اللي هو واحد لاني، يعني حنا شحال غنخسرو في العام، كوريسبون او كو دو لونسمون دون كوموند. يعني شكون هو شحال كلفاتك كل كوموند، اون سول كوموند مضروبه فاش فوا لو نومبر دو كوموند اللي كدير، لو نومبر دو كوموند اللي هو ان. يعني لو كو دو لونسمون انيوال اشنو غيساوي؟ هو لو كو بور اون كوموند مضروبه في النومبر دو كوموند. نعطيو مثلا مثال، اذا كنت باغ اكزومبل انايا بور باسي اون سول كوموند كتكلفني واحد 50 درهم، فيها هادشي كامل اللي كنا قلنا قبيله، لي فري ديال ديبلاسمون، تليفون اكسيتيرا. دونك شاك كوموند كتكلفني 50 درهم. دونك انا الا درت في العام 4 ديال لي كوموند، دونك 4 ديال لي كوموند ملتيبلي في 4 دونك فوا 4 شحال غتجيب لينا؟ دونك غتجيب لينا 200 درهم. دونك هذا بيان سور الا خدينا بعين الاعتبار باللي راه يعني هادوك لي فخي راهم كونستون يعني لينيير. دونك هاد ان هو لو نومبر دو كوموند، يعني لو كود دو لونسمون راها اون فونكسيون كرواسون. يعني شنو كتعني فونكسيون كرواسون؟ درتي واحد لا كوموند غتخلص 50 درهم، درتي جوج ديال لي كوموند غتخلص 200، غتخلص 300، درتي ثلاثه ديال لي كوموند غتخلص 150،
بصير بعد لي كوموند تخلص 200 درهم وانت غادي. دونك هذاك كاكزومبل. نشوفوا دابا لابليكاسيون numéro 4 اللي حكينا البروف. Une entreprise consomme chaque année 300 000 kg de matières premières avec une livraison par le fournisseur de 4500 kg par commande. يعني حنايا راه كنكونسوميو في العام 600000 كيلو، وكل كوموند غنجيبو 7500 في كل كوموند، يعني 7500 في الكوموند الاولى، 7500 في الكوموند الثانيه، ainsi de suite. Le coût administratif pour traiter chaque commande, يعني le coût de passation pour passer une seule commande nécessite 350 dirhams، يعني كل كوموند كتكلفنا 350 درهم. جا هنا قال لك اودي ديتيرميني لو نومبر دو كوموند انيال، يعني شحال من كوموند غادي نديرو في العام. دونك راه سي تري سامبل، الا كنت انت كتكونسومي 300000 كيلو في العام وكل كوموند كدير فيها 7500، دونك شحال تقريبا من كوموند غادي دير 300000 ديفيزي باغ 7500، دونك نقسمو على 7500، دونك غادي تعطينا شحال تقريبا من كوموند غادي نديرو. من بعد كالكولي لو كو دو لونسمون انويل. دونك الا عرفنا شحال من كوموند غادي نديرو في العام وحنا عارفين بلي كل كوموند كتكلفنا 350 درهم، دونك غادي نشدو 350 غنضربوها في نومبر كوموند غادينا لو كو دو لونسمون انويل. دونك غنشوفو لا كوريكسيون ديال البروف راه حاطو هنايا. دونك هنا قال لنا بلي راه 40 كوموند في العام هي هادي 300000 كيلو اللي كنكونسوميو في العام كامل. حنا قلنا كل كوموند غنجيبو 7500 كيلو، دونك الا شدينا 300 قسمنا على 7500 غتجيب لينا 40 كوموند، دونك 40 كوموند في العام. داكوغ. دونك حنا الا كنا كنديرو 40 كوموند في العام وكل كوموند كتكلفنا 350 درهم، دونك لو كو دو لونسمون انويل هو 350 درهم مضروبه في 40، دونك 14000 ديال الدرهم. حنا قلنا بلي 40 كوموند اللي غادي نديرو في العام مضروبه 350 ديال الدرهم بوغ شاك كوموند، دونك 350 درهم مضروبه في 40 كوموند غتجي لينا 14000 ديال الدرهم. سي بون vous avez compris. s'il vous plaît اللي دخل دابا يسد الميكرو تاعو ياك، اللي دخل يسد الميكرو s'il vous plaît اللي دخل يسد الميكرو تاعو. دونك تري بيان. دونك هذا بالنسبه لو كو دو لونسمون ولا لو كو دو باساسيون. غنشوفو دابا لو كو دو بوزيسيون. Le coût de possession, la détention du stock, posséder un stock. Le coût de possession prend en compte les charges de magasinage, la dépréciation des articles stockés, le coût du capital investi. يعني انت بما انه راه كاين عندك واحد الستوك، يعني اش غادي يكون فيه لي شارج ديال هذاك المغازا، باغ اكزومبل اسافوار الواي ديالو، لا ديبريسياسيون ديال ديك لي زارتيكل. مثلا دابا انت ملي كتاخذ واحد لارتيكل وكتستوكيها، دونك راه افيك لو طون كتنزل القيمه ديالها. داكوغ. كما شفنا ديجا في لي بروفيزيون في اس 2 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو ستوك. ليسونسيال هاد لو كو انتيغر لي فري دونتروتيان ستوك، يعني داكشي كامل اللي كتخصم نتا على الستوك. قبيله كنا قلنا لو كو دو باساسيون بور باسي اون كوموند راه كتكلفنا تليفون ترونسبور. دابا بما انه عندك نتا واحد ستوك راه غادي يكلفك لي فري دونتروتيان على ستوك، لي فري دونتروتيان على ستوكاج، لاسيرونس ديالو، الكرا ديالو، غارديناج ديالو، يعني اي حاجه هما حطهم كامل هنايا. دونك لو كو unitaire de possession البروف راه غادي يرمز ليه سي اس، وهنا لو كو دو لونسمون البروف راه رمز ليه ب سي ال. لو كو دو لونسمون هاي سي ال، ولو كو دو possession هو سي اس. Donc le coût de possession CS pour une unité de quantité possédée en stock est égal au tarif fournisseur puis fois le taux de possession du stock de sécurité. On a obtenu la formule. Donc tarif de fournisseur
يعني شحال كتكلفنا كل كوموند ولا كل unité مضروبه في لو كو دو بوزيسيون ستوك دو سيكوريتي سور لا بيريود كونسيديري اللي هو بي مضروبه في واحد لوطو. هاد لوطو دي فوا راه في اغلبيه التمارين بزاف راه كتلقى البروف كيعطي لكم هاد لوطو. سينو غنشوفوا باغ لا سويت كيفاش نقدروا نكتبوه. راه كاين حاط لكم بروف هاد لابليكاسيون نيميرو 5 غنعرفوا كيفاش نكتبوا هذاك لوطو. ليسونسيال عندنا دابا هنا لو كو دو بوزيسيون. Le coût total de position est fonction de l'importance du stock moyen. Le stock moyen كيفاش كنحسبوه هو Q على جوج N. شنو هي هاد Q؟ هي لا كونسوماسيون ولا لا كونتيتي ماكسيموم. داكوغ، يعني شحال انت كتكونسومي في العام مقسومه على جوج N. دونك غنشرح لكم غير واحد شويه منين جات لنا هاد Q على جوج N. دونك نجيو مثلا دابا لهنايا فوالا هنا مثلا. دونك سيبوزون مثلا تخيلوا معايا عندنا واحد لا كونسوماسيون انويل. مثلا انا كنكونسومي كونتيتي ماكس، يعني انا كتكلفني واحد 200 ارتيكل ولا 200 كيلو كتكلفني في العام كامل. دونك 200 كيلوغرام غدوز ليا العام كامل حتى ل 31 ديسمبر. دونك هاد ليكزومبل اللي غنعطيكم هنا غير باش نشرح لكم شنو كيساوي ستوك موين، كيفاش تحسبنا على ديك القاعده اللي عطانا البروف ديال كيو على جوج ان. دونك يعني الا كنا حنا كنكونسومي 200 كيلوغرام في العام كامل، يعني بحال دابا هاد اكزومبل ان غادي نديرو كوموند وحده. دونك الا درنا كوموند وحده غنجيبو فيها 200 كيلو. دونك ان هي النمط كوموند، غنجيبو 200 كيلو في دقه وحده غدوز لنا العام كامل. دونك الا سولتكم شنو هو ستوك موين فكيساوي ستوك موين. دونك ستوك موين في هاد الحاله شنو غيساوي لينا هو كي، يعني 200 كيلو مقسوم على جوج. دونك ستوك موين هو كي مقسومه على جوج، هو لا موين ديال داكشي اللي عندك انت. دونك 200 مقسوم على جوج يعني شحال هنايا لا موين هو 100 كيلو. دابا تخيلوا معايا مثلا بغينا نديرو جوج ديال لي كوموند. كيتاتير جوج ديال لي كوموند انا نورمالمون شحال غتكلفني في العام كامل 200 كيلو. الا كنت غادي ندير جوج ديال لي كوموند دونك شحال غادي نجيب في البدايه الخطه الاولى غنجيب غير 100 كيلو دوز ليا 6 شهور، ومن بعد عاوتاني نجيب واحد 100 كيلو ودوز ليا الشهور الاخرى. دونك هادي غير 6 موا وهادي 6 موا الاخرى. ليسونسيال انا راه كنكونسومي في العام شحال 200 كيلو. دونك هنا غادي نجيب غير 100 كيلو دوز ليا 6 شهور ونلونسي عاوتاني كوموند اخرى دوز ليا 6 شهور. يعني دابا ان هنا شحال ان هو 2، يعني ان غادي دير جوج ديال لي كوموند. يعني الا سولتكم عاوتاني هنا شنو هو ستوك موين فكيساوي ستوك موين. دونك ستوك موين هنايا غنشد داكشي اللي كاين عندي 100 مقسوم على جوج. دونك شحال غتعطينا ستوك موين 100 مقسوم على جوج غتجيب لنا 50. يعني ستوك موين لقينا هي 50، هو داكشي اللي هو النص ديال داكشي اللي كاين عندك نتايا. دونك من هنا نقدروا نخرجوا بواحد القاعده جينيرال. اش غادي نقولوا؟ غنقولوا راه ستوك موين دونك اون جينيرال راه ستوك موين غيساوي كي. شنو هي كي؟ هي لا كونسوماسيون انويل مقسومه على جوج وضرب تاش ضرب ان. شنو هي ان؟ يعني شحال من كوموند غادي دير. رجعوا للمثال الاول. الا بغينا نحسبوا بهذه القاعده هذه ستوك موين اشنو غيساوي لينا هنايا؟ ستوك موين غيساوي كي هي 200 كيلو اللي كتكونسومي انت في العام كامل مقسومه على جوج مضروبه
شحال من كوموند درنا هنايا؟ درنا غير واحد الكوموند، دونك مقسومه على 2 مضروبه في 1. دونك شحال جاب لنا ستوك مويان؟ جاب لنا 100. وفريمون الا كانت لونتربريز غادي دير اون سول كوموند في العام، راه ستوك مويان هو 100. اجي عاوتاني نطبقوا هذه القاعده هنايا. شنو هو كيو؟ توجور راه هاد كيلو هو اش؟ هو 200 كيلو اللي كتكونسومي في العام كامل. غير هاد المره غادي نقسم على شحال؟ على 2 مضروبه ان. شناهي ان في هاد الحاله؟ غادي ندير 2 ديال لي كوموند في العام، دونك غادي ندير 2 مضروبه في 2. دونك 200 مقسومه على 4 راه غتجيب ليا؟ غتجيب ليا 50. وفريمون كيف قلنا قبيله فاش شفنا ستوك 100 لقيناها 50. سيبوزون عاوتاني مثلا، تخيلوا مثلا دابا معايا نديكم اخر اكزومبل. مثلا لونتربريز هاد المره كدير 4 ديال لي كوموند، يعني شحال غادي تجيب؟ غتجيب في المره الاولى 50 كيلو، غدوز بها 3 شهور يعني تريمستر، تجيب عاوتاني 50 كيلو، دوز بها 3 شهور، تجيب عاوتاني 50 كيلو 3 شهور، انسي دو سويت. ليسونسيال شحال من كوموند غادي دير هنا حتى ل 31 ديسمبر؟ دونك هنا ان شحال عندنا؟ ان هو 4. يعني لونتربريز كل 3 شهور كتلونسي لا كوموند، يعني في الحطه الاولى الكوموند الاولى غنجيبو 50 كيلو. شحال هو ستوك مويان هنايا؟ ستوك مويان هو 50 على 2، يعني شحال؟ هو 25. الا بغينا نحسبوا بنفس الطريقه دابا ستوك مويان ديالنا هنايا، دونك شنو كيساوي ستوك مويان؟ قلنا القاعده ديالنا كتقول لنا باللي كيو يعني كيلو هو شحال؟ دونك ستوك مويان هو لا كونسوماسيون انيال، يعني 200 كيلو ما تبدلاش ديما. هذه داكشي اللي كتكونسومي انت في العام، راه كيكون في لي دوني الكونترا كيعطي لك في التمرين، مقسومه على 2 مضروبه فاش قلنا القاعده اش كتقول؟ مضروبه في ان، و ان هنا شحال؟ هو 4 ديال لي كوموند. دونك 200 مقسوم على 2 مضروبه مقسوم على 2 مضروب في 4 غتجيب لنا 25. دونك ليسونسيال ستوك مويان كيساوي كيو على 2 ان، يعني سا ديبون لو نومبر دو كوموند اللي كدير. دونك هذه غير جيت شرحت لكم منين جاب البروف هذه هي. دونك قلنا بلي ستوك موين كيساوي كيو على 2 ان، il est donné par la formule. Donc le coût de possession غيساوي le coût اللي هو de possession unitaire مضروبه فاش؟ ستوك موين. وشنو هو ستوك موين؟ ستوك موين قلنا قبيله هو كيو مقسوم على 2 ان. Donc enfin le coût total de la gestion du stock كيساوي لنا le coût total de lancement زائد le coût total de possession. يعني الكو توتال اشنو فيه؟ فيه اللونسمون زائد لو كو دو بوسيسيون. هذا احنا راه عارفينه. شنو هو هذا؟ هذا هو لو كو دو لونسمون. كنا قلنا قبيله، كنا قلنا بلي راه لو كو دو لونسمون كيساوي هو سي ال، يعني شحال كتخسر باغ كوموند مضروبه في ان مضروبه في نومبر كوموند. دونك سي ال مضروبه في ان راه هو لو كو دو لونسمون زائد لو كو دو بوسيسيون اونيتير مضروبه فاش؟ كيو على جوج ان. هذا هو لو كو دو بوسيسيون. هو يلا قلنا هذا مضروبه فاش؟ لو كو دو بوزيسيون. يعني الكو دو لونسمون زائد الكو دو بوزيسيون هو الكو توتال، هو الكو دو ستوكاج، شحال غنخسر انا اون توتاليتي. دونك نشوفوا دابا هاد التمرين هذا اللي عطانا البروف، ولا بلوتو ابليكاسيون 5. Une entreprise fabricant des compléments alimentaires utilise dit le coût d'une valeur de 200 000 de dirhams pour stocker ses matières premières sur l'année N. En outre, les frais de gardiennage et de manutention s'élèvent à 25 000 de dirhams. En plus que ça, il faut ajouter cela les primes d'assurance s'élèvent à 5 000 de dirhams. Sachant que la valeur du stock le 1 janvier, le stock initial هو 1 million, ou 1 million 300 000 de dirhams هو stock final, en l'absence de stock de sécurité, يعني ما كاينش عندنا stock de sécurité. من بعد غنشوفوا شنو كاينين. Calculer le taux de possession du stock.
دونك فوالا عندنا جينيرالمون لو كو دو ستوك انويل هو شحال كنخسر، هو 200 كيلو فاش في هادوك لي لوكو داكوغ، زائد ستوكاج قلنا كارديناج يساوي لنا 25000 زائد 5000 درهم ديال لاسيرونس، 200 زائد 25000 زائد 5000 شحال جاب لينا؟ دونك كنخسروا 230000 ديال الدرهم هو لو كو دو ستوكاج انويل توتال فيه كلشي. دونك لا فالور انويل دو ستوك غادي نحسبوا اول حاجه بعدا ستوك مويان. بحال دابا هنا ستوك مويان شنو غادي يكون عندنا؟ بما ان البروف ما عطاناش لا كونتيتي ا كونسومي في العام، مي ستوك مويان نقدروا نحسبوه بهذه الطريقه هذه. ستوك مويان راه ديجا عندكم انتو قريتوها حتى في لا كونطابيليتي، فعندها اون اوتر ميثود اللي هي ستوك انيسيال زائد ستوك فينال مقسوم على جوج. هذا هو ستوك مويان. هادشي الا ما كانش عطاني لا كونتيتي ا كونسومي في اون اني. دونك ستوك انيسيال زائد ستوك فينال مقسوم على جوج جاب ليا ستوك مويان. دونك لو كو دو ستوكاج باغ ان او تو دو بوزيسيون انويل اي دونك انا الا كنت كنخسر في العام 230000 ديال الدرهم غنقسم على ستوك مويان غتجيب لي تقريبا 20%. دونك اشنو كنقولوا على هاد لوطو؟ cela signifie que pour 100 dirhams de valeur de stock possédé, cela coûte à l'entreprise 20 dirhams. يعني هاد لوطو دو بوزيسيون اشنو كيعني؟ تقريبا بحال قلتي على كل 100 درهم ديال لا فالور دو ستوك راه كنخسروا عليها لي كو ستوكاج لو كو دو لونسمون في داكشي كامل كنخسروا عليها واحد تقريبا 20 درهم. دونك هنا باقي ما كنتش ما كنتش شرحت لكم هذاك لو كو دو سينويغي باش البروف راح يدير لكم. هذا كيكون لي لا ريبتور ستوك. دونك هذا على لا ريبتور ستوك. يعني مثلا سيبوزون كون انتربريز باقي ما شرحناش لا ريبتور ستوك اشنو كتعني. لا ريبتور ستوك هو افتقار ستوك، يعني كتخلي انت ستوك حتى كيخوا داكوغ انت كيولي زيرو. دونك انت مثلا الا جاب الله يعني جاتك مثلا شي كوموند ولقاك الحال ما عندكش يعني باغ اكزومبل لي زارتيكل باش تبيعهم، دونك هذاك لو مونك اغاني هو اللي كنسموه لو كو دو سينوغي، يعني شحال الكلفه ديال داكشي اللي خسر. دابا غادي نشوفوا لا سويت هو لا ميثود دويلسون ولا لو موديل دويلسون. دونك هاد الموديل دويلسون هو واحد لا فورمول ديال هاد السيد هذا اللي هو ويلسون كنخرجوا بها ديريكت ان. شناهي ان؟ هو لو نومبر دو كوموند. دونك هاد ان هو لو نومبر دو كوموند، يعني شحال من كوموند غادي ندير. هذا هو اللي كيكون عندي انايا فيه مشكل. دونك شنو هو لو بروبليم؟ المشكل اللي كاين عندي هو انت الا كنتي كدير لا جيستيون ستوك كاين باغ اكزومبل واحد اللي غادي يقول لك اودي عندي باغ اكزومبل واحد مثلا واحد 100 طبله 100 ارتيكل كاينه في ستوك. دونك سيبوزون هذيك 100 ارتيكل اللي كاين عندي تخيلوا معايا جات ليا واحد لا كوموند سيبليمونتير، زاد معايا واحد الكليان جديد وباغي 1200 ارتيكل، يعني باغي واحد 200 ارتيكل سيبليمونتير. انت نورمالمون في السوق عندك غير 100 طبله، ولكن جاتك على غفله واحد لا كوموند جديده هي طالب 1200. دونك المشكل اللي طحتي فيه شنو هو لا ريبتور. دونك افتقار ستوك، يعني خاصك واحد 200 طبله. دونك حنا لوبجيكتيف ديالنا هو انه خصنا يفو جيري لو ستوك، نجيريو هذاك ستوك وما خصناش نطيحو في لا ريبتور ستوك، يعني ما عمري يخوى عندنا ستوك. يعني كاين واحد غيقول لك يقول لك ندير واحد البلان باش ما نطيحو في لا ريبتور ستوك، نعمرو داك ستوك. يعني الا كنت انا غنحط فيه 100 طبله غادي ندير فيها سيدي انايا 3000 طبله، يلاه ما عمري ما غادي نطيح كاع انا في لا ريبتور. صافي هاد المره وقت ما صونا ليا شي كليان ولا شي واحد جديد غيلقى عندي ديجا طبالين 60 كاين عندي ستوك. المشكل اللي كاين
سي كو باش انك تجيب انت 3000 طبله وتستوكيها غيكون عندك بروبليم ستوكاج. يعني واش عندك بعدا شي مكازا اللي غتسجل 3000 ارتيكل. فاش قبل كان عندك غير 100 ارتيكل، كانت عندك واحد المكازا صغيره كاريها بواحد لو مونطون اللي هو صغير. الا غادي تجيب 3000 ارتيكل راه خصك تزيد شي محل يكون كبير. دونك الا جبتي محل كبير غتخسر عليه، تخسر عليه الكرا ديالو، تخسر عليه الضو، السيكوريتي ديالو، بزاف د الحوايج. داكشي كنا كنقول لك قبيله. الا جبتي عاوتاني 3000 ارتيكل وستوكيتيها، كاين المشكل ديال لا ديبريسياسيون ستوك. يكونوا مثلا دابا هاد الطبالي ولا هاد لي زارتيكل اللي كتبيع كيديمونداو افيك لو طون. دونك الحل انه نستوكيو، يعني نقوفيو ستوك ما خدامش لينا. كاين واحد غيقول لي معليش انا عندي 100 ارتيكل، الا كاع جاب الله جاتني شي 200 ارتيكل سيبليمونتير، الفورنيسور راه قريب ليا، ها هو غير في الدوره، وانا مثلا كاين فكادير راه كاين غير فين زكان، ماشي دغيا نجيب 200 يونيتي ونجي. المشكل اللي غيطيح فيه دابا هذا شنو هو ديك لا نافيت فافيان، ها هو غادي جاي غادي جاي، اليوم يمشي يجيب 200 وغدا عاوتاني يجيب 300. دونك هذاك الفافيان اش غيكلف لو لي كو دو لونسمون. يعني غتمشي للزكان وتجيب 200، تمشي انت كتجري تاع للزكان باش تجيب 200 طلع، والغدا عاوتاني يصونيك واحد عاوتاني تبقى تمشي، يعني داك الي وروتور راه غيكلفك. يعني شنو هو المشكل دابا ديالنا حنايا؟ حنا دابا بغينا نعرفوا شحال من كوموند غادي نديرو في العام. يعني واش كوموند وحده، واش جوج ديال لي كوموند، واش ثلاثه لي كوموند، باش باش ما عمري نطيح في لا غيبتور ستوك، ما عمر ستوك يخصني، ولكن افيك لو مينيموم ديكو، باقل التكاليف. دونك كما كتلاحظوا هنا شنو هو لوبجيكتيف من هاد لا ميثود ولا لو موديل دو ويلسون. La problématique de la gestion stock consiste à mettre en place des critères de décision objectifs et systématiques qui doivent à la fois minimiser. خصنا مينيميزيو لي كو وما نطيحوش لو ريسك دو ريبتور. يعني ما عمري نخلي ستوك اخوا وما خصنيش يعني نكثر عليا بزاف التكاليف. هذاك الشيء علاش هاد لا ميثود ويلسون كتحاول ما امكن انها تخرج لك شحال من كوموند غادي دير، لو نومبر دو كوموند اللي غتلونسي، واش 4 واش 6 واش 10، افيك لو مينيموم ديكو، وكان ايفيتيو لا ريبتور ستوك. دونك كما كتلاحظوا هنايا، or pour un niveau de demande annuel donné, les seules variables sur lesquelles le gestionnaire de stock peut intervenir هو اش؟ يعني الا بغينا نخدموا بهذا الموديل راه تقريبا لي فاريابل اللي غادي نركزوا عليهم هو لا فريكونس دي كوموند ولا لا كونتيتي ا كوموندي ا شاك فوا. يعني خصنا نركزوا شحال من كوموند غادي نديروا، واش 5 لي كوموند ولا 6 لي كوموند ولا 7 لي كوموند. وإلا مشينا تعرفنا شحال من كوموند غادي نديرو في العام، شنو هي المرحله المواليه، هاد المره في كل كوموند غنجيبوها شحال غنجيبو ديال السلعه، لا كونتيتي ا كوموندي. حيت كتلقى دي فوا دي زونتربريز ما عندهمش اون اكتيفيتي اللي هي ريغوليير، كاين فيهم شنو غادي يديروا. كتلقى مثلا جونفي فيفري مارس عندهم لاكتيفيتي طالعه بزاف، يعني غادي يكومونديو بزاف الكونتيتي، ولكن كي شهور اخرين كيدخلوا في الركود، يعني ميم سي غادي نديرو كوموند وحده ولكن ما غنجيبوش السلعه بزاف. دونك هذا علاش في اون ساريت سو بوين، هذا علاش في الحصه الجايه ان شاء الله غادي نحاول ما امكن ندخلوا لهاد موديل دويلسون ونشرحوا فيه هاد الموديل دويلسون شنو كيعني وكيفاش كنحسبوا لو نومبر دو كوموند، وشنو هو لو كو دو بوزيسيون، وشنو هو لو كو دو باساسيون، وشنو هو لو مينيموم باش كنلقاو لو نومبر اوبتيمال دي كوموند. دونك فوالا هنا كنخرجوا ديك الكونتيتي اوبتيمال دو لا كوموند وكنخرجوا لو نومبر اوبتيمال دي كوموند. راه بحال هاد ليكزامان حاطوا البروف ليكم يعني بحال هاد التمرين حاط لكم بروف في اكزامان. يعني غير الا تبعتوا شويه معايا انا راه كندير اكسبليكاسيون ونخدم معكم دابا هاد لاسكيت ديال الكور كنساليوه وغنخدموا اكزامان ديال البروف. راه مسيو وابوش كيحط لي اكزامان ساهلين ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، غير يفو فيغ اتونسيون. هو دابا راه حاط لكم في السيت لي تي دي 1 والكوريكسيون ديالو، تي دي 2 والكوريكسيون ديالو، تي دي 3 والكوريكسيون ديالو. هادوك التي دي خصهم ضروري تخدموا. علاش خصهم ضروري تخدموا؟ لان ان شاء الله هما اللي غادي يطلقوا في ليكزامان سيغ سيغتان. علاش نمشي عليكم؟ دونك نفهموا الكور وندوزو التيديات نشرحوهم ان شاء الله وما يكون غير الخير. دونك على بروشين ان شاء الله. ميرسي بور فوتر اتونسيون.